أهلا بيكم مع فيلم جديد. بيبدأ فيلمنا مع بنت جميلة وكان سنها ما بين 10 و12 سنة، وكان عندها قرون في راسها وأجنحة عشان تطير بيها. وبنعرف إن اسمها ماليفيسنت، وإنها من الجنيات الجميلة، وكانت عايشة في غابة سحرية وما تعرفش أي شيء عن عالم البشر أو قابلت أي حد منهم. وكانت غابتها الجميلة كل شيء في حياتها، وعشان كده كانت دايما سعيدة. وبنعرف إن كان بيعيش في الغابة دي مخلوقات خيالية وحيوانات غريبة. وفي يوم من الأيام وكانت في جولة في الغابة، وبتعرف من الجنيات نوتجراس وفليتل وسيستلويت إن في ولد في غابتهم وإنه أخد شيء مش من حقه. وبتروح عشان تشوف إن كان في ولد صغير فعلا في نفس عمرها وكان يشبهها مع اختلاف بسيط، وهو إنه ما عندوش قرون أو أجنحة. وبتعرف منه إن اسمه ستيفان، وإنه يتيم وبيعيش في المملكة اللي على حدود الغابة، وإنه كمان شاف جوهرة من الماس وهو بيتمشى. ولما حاول إنه يدور على أي أحجار تانية تاه في الغابة. وبنشوف إن ماليفيسنت بتاخد منه الحجر وبتقوله إنه ده مش من حقه، وإنها كمان هتوصله لمملكته. وبيقول لها الولد إنه موافق يمشي بشرط إنها تكون صاحبته، وتوافق كمان على حضوره من وقت للتاني عشان يلعب معاها. لكن ماليفيسنت بتقوله إن غابتها غابة سحرية وبتطلب منه إنه ما يجيش مرة تانية. وهنا ستيفان بيودعها، ولما بيحصل بينهم سلام بنشوف إن ماليفيسنت بتحس بصدمة نتيجة التلامس، وكان ده بسبب الخاتم الحديد اللي في إيده. وبتقوله إن الحديد بيحرق الجنيات، وبتطلب منه إنه ما يلبسوش مرة تانية لو فكر في زيارتها. بعد كده بنشوف الولد بيرجع لمملكته، واللي كان بيحكمها ملك كان بيفكر في احتلال الغابة وضمها لمملكته. وبنعرف إن أهل ستيفان ماتوا ومش عايشين، وإنه مع الوقت أصبح صديق مقرب لماليفيسنت، وكانوا بيلعبوا وبيقضوا وقت طويل مع بعض. وبتمر السنين وبيكبروا هما الاتنين لحد ما أصبح عندهم 16 سنة، وكان في إعجاب متبادل بينهم، لدرجة إن ماليفيسنت غيرت تفكيرها بالنسبة للبشر اللي كانت بتعتبرهم أعدائها. وبعد علاقتها بستيفان بقت شايفة إنهم لطاف وطيبين، وما كانتش تعرف إن فيهم اللي بيخون واللي بيطمع واللي بيغتصب حق مش من حقه. وفي يوم من الأيام وكانت بتفكر في ستيفان وإنه مرت فترة على غيابه، وإنه في آخر مرة قال لها إنه لما يكبر هيحكم المملكة ويعيش في القصر. بعد كده وهي قاعدة في الغابة بتتفاجئ ماليفيسنت لما بتشوف الملك اللي بيحكم مملكة البشر، وكان معاه جيش كبير من الجنود اللي كانوا راكبين خيول عشان يحتلوا الغابة. لكن ماليفيسنت بتقرر الدفاع عن غابتها، وكانت عارفة كويس ازاي تحميها بعد ما كبرت وأصبحت قوية. وبتروح للملك وبتقوله انه مش مسموح له بدخول الغابة، وبيقول لها الملك انه ما طلبش الإذن منها. وبعدها بيؤمر جيشه باحتلال الغابة، وبيطلب من جنوده انهم يقتلوا له ماليفيسنت ويرجعوا له بجثتها. وفعلا بيبدأوا الهجوم، وبتتحرك كل مخلوقات الغابة الغريبة وبيساعدوا الجنية في الدفاع عن غابتهم. وبينجحوا فعلا في هزيمة جنود الملك اللي بدأوا في الهرب من الغابة وهم مرعوبين نتيجة اللي شافوه واللي حصل معاهم، وبعد ما عرفوا ان معركتهم ضد الغابة السحرية مستحيلة. وبيرجع الملك لمملكته، وبعد فترة من الزمن بيضعف وبيكبر في السن، وبيجمع كل الناس وبيقول لهم إن في الغابة كنوز كتيرة، وإنه من سنين طويلة وهو بيحاول احتلالها، وإن بسبب حالته دلوقتي مش هيقدر يروح للغابة مرة تانية أو يشترك في الحرب. وبيعلن إن الشخص اللي هيتمكن من قتل ماليفيسنت هتكون مكافئته إنه يتجوز بنته ويكون الملك من بعده. وبيخرج واحد من بين الناس وبيعلن إنه مستعد للمهمة وإنه يروح للغابة عشان يقتل ماليفيسنت. وبنكتشف إن الشخص ده هو ستيفان نفسه، أقرب حد من ماليفيسنت في الوقت الحالي، واللي بيروح فعلا وبيقابلها وبتسأله عن سر اختفائه كل السنين اللي فاتت، وبيعتذر لها هو وبيقول لها إنه كان مشغول لكن كان دايما بيفكر فيها، وكان طبعا بيكذب. وبيقول لها كمان إنه جاي عشان يحذرها لأن الملك بيفكر في قتلها، وبيطلب منها إنها تخلي بالها من نفسها وإنه موجود دلوقتي عشان يحميها. بعد كده بيتكلموا مع بعض، وكان واضح إن ماليفيسنت نسيت كل حاجة وسامحته، وإنها مش عارفة أسوأ ما في البشر، الطمع والخيانة والخداع. بعد كده بيحط لها مخدر في المية، ولما بتفقد وعيها بيمسك بسكينته وكان عايز يقتلها. لكن لما بيطلع النهار وبتفوق ماليفيسنت بتكتشف إن ما عندهاش أجنحة، وكان في جرح بينزف من مكانهم، وكانت حاسة بالصدمة ومذهولة، وبتكدب عينيها اللي كانت مليانة بالدموع وبتبكي وهي مقهورة. ومن ناحية تانية بنشوف ستيفان وهو بيروح للملك وكان معاه أجنحة ماليفيسنت، وبيقوله إنه وفى بوعده عشان الملك يبتسم له وياخد منه الأجنحة.
وبعدها بيعلن زواجه من بنته وإنه هيكون الملك من بعده، وبينجح ستيفان الخاين في تحقيق حلمه. أما ميليفيسنت فكانت في الغابة حزينة بعد خيانته ليها، ولأنها ما بقتش قادرة تطير بتمشي في الغابة لوحدها، وبتشوف صياده كان بيحاول إنه يقتل غراب ومش بتقدر تتحمل اللي بيحصل، وبتحول الغراب لإنسان. وهنا الصياد بيحس بالرعب وبيجري عشان يهرب من الغابة. في الوقت اللي بيروح فيه الغراب اللي أصبح إنسان عشان يشكرها، وبيسألها هي ليه عملت كده، وبتقوله إنه صعب عليها. وهنا الغراب بيقول لها إنه من دلوقتي هيكون في خدمتها لحد آخر يوم في حياته. وبنشوف إن الغراب كان مبسوط لأنه أصبح إنسان، وبتوافق ميليفيسنت وبتقرر إنها تسميه ديفال، وبيساعدها بمعلومات عن ستيفان عشان تعرف إنه أصبح ملك في مقابل خيانته. وابتدت هي في إنها تكره البشر وبتفقد الثقة في أي إنسان. بعد كده بنعرف إن ستيفان اتجوز بنت الملك وإنه أنجب منها، وبيعرف ديفال إنها طفلة وبيروح عشان يبلغ ميليفيسنت. وكان في احتفالات كتير في كل المملكة، وبيوصل أغراب من كل مكان عشان يهنوا الملك. حتى الجنيات بنشوف إنهم كانوا بيقدموا هداياهم للطفلة، وبتقدم نتوجراس هديتها اللي كانت عبارة عن الجمال، وبتقدم فلاتة للسعادة. وقبل ما سيستلويت تقدم هديتها للأميرة اللي بنعرف إن اسمها أورورا، بتهب رياح قوية، وبيحس كل الناس بالصدمة لما بيشوفوا ميليفيسنت وكانت لابسة تاجها المعروف ولبسها الأسود، وبتمشي وهي مبتسمة بملامح شريرة، وبتقول إنها مستغربة لأن مفيش دعوة وصلتها. لكن على الرغم من كده قررت إنها تحضر عشان تقدم هديتها، وبتروح لمكان الطفلة وبتقول لها إنها جميلة جدا، وإنها هتعيش لحد ما يبقى عمرها 16 سنة، وإنها هتتعرض لشكة في صباعها من إبرة مغزل، وبعدها هتنام للأبد. وبيقول لها ستيفان هي ليه عايزة تنتقم منه في بنته، وبترد عليه ميليفيسنت وبتقوله إنها كانت بنت زيها، وبتفكره باللي عمله معاها. وبنشوف إن كان لسه باقي في قلبها شوية من الشفقة، وبتقوله ميليفيسنت إن في حل لو قدرت بنته إنها توصل لحبها الحقيقي قبل ما تكمل 16 سنة، وساعتها هتكون محظوظة. بعد كده ستيفان بيكون قلقان ومتوتر بسبب اللي حصل، وبيستدعي الجنيات التلاتة وبيطلب منهم إنهم ياخدوا بنته بعيد عن المملكة وما يرجعوش بيها لحد ما تكمل 16 سنة وتنتهي اللعنة. وبعدها بيقرر إنه يهاجم الغابة، لكن بيفشل في ده لأن ميليفيسنت استخدمت سحرها وحوطت الغابة بسور من الأشجار المنيعة اللي كان صعب على أي بشر اختراقها. بعد كده بنشوف الجنيات وهم بياخدوا الأميرة أورورا المكان بعيد لحمايتها، لكن ميليفيسنت بتعرف مكانها، ولما بتحاول تخوفها بنشوف إن الأميرة أورورا بتبتسم في وشها، وبيلين قلب ميليفيسنت اللي كان لسه فيه خير جواها. وبنكتشف ده أكتر لما بتفشل الجنيات الغريبة في حماية الأميرة أورورا، وبتضطر ميليفيسنت إنها تنقذ حياتها أكتر من مرة لما بتتعرض للخطر وبتقع من فوق الجبل وأحيانا الأشجار. ومع مرور الوقت بتكبر الأميرة أورورا وبتوصل لسن 15 سنة، بمعنى إن كان فاضل لها سنة وتتحقق لعنتها. وقتها الجنيات بيقرروا إنهم يبعدوها وبياخدوها المكان كان محاط بالأشجار العالية عشان يعزلوا الأميرة أورورا عن العالم الخارجي. وبتمر بنفس الظروف اللي مرت بيها ميليفيسنت اللي كانت لسه بتراقبها وقريبة منها. وفي يوم زي كل الأيام بتحس فجأة إن في حد بيراقبها وبتطلب منه إنه يظهر، وإن عندها أسئلة كتير ومحتاجة إنها تعرف إجابتها. وكان الحد ده هو ميليفيسنت اللي كانت موجودة. ولما بتقرر تظهر وبتشوفها الأميرة أورورا بتصرخ وهي بتقول لها انت عرفتي اللي كنت بتهتمي بيا من وانا طفلة. وبتسألها ليه كانت دايما مستخبية، وبتقول لها كمان إنها شافت الغراب قبل كده وتعرفه. وبنشوف إن ميليفيسنت ما كانتش متوقعة كلامها أو رد فعلها، وبتبتسم من جواها وبتبدأ مشاعرها تتحرك عشان تحب أورورا اللي كانت السبب أصلا في كل اللي بيحصل لها. وبتنشأ بينهم صداقة وبيقعدوا سوا لفترات طويلة، وكانوا بيتكلموا وبيلعبوا مع بعض زي أم وبنتها. ولما بتنام أورورا بتسأل ميليفيسنت نفسها إزاي هتحل مشكلة اللعنة اللي كانت سبب فيها، واللي كانت كل ما تفتكرها بترجع تقلق عشان تفقد إحساسها بالسعادة. وده لأن المهلة قربت تنتهي مع وصول أورورا لسن 16، وكان الحل الوحيد تقريبا لكسر اللعنة هو إن أورورا تلاقي الحب الحقيقي في أسرع وقت. تاني يوم الصبح بنشوف أورورا وميليفيسنت بيتكلموا في الغابة، وبتسألها أورورا عن أجنحتها
وبتقول لها إن كل الجنيات عندهم أجنحة، وبترد ماليفيسنت عشان تقول لها إن كان عندها أجنحة قبل كده، وإنها كمان كانت سعيدة لحد ما ظهر إنسان في حياتها وسرق أجنحتها وخان ثقتها، ومن وقتها وهي حزينة ودايما بتبكي. وبتحاول أورورا إنها تطمنها، وبتقول لها إنها لما هترجع بكرة لأهلها هتستأذن منهم عشان تعيش معاها، وبتقول لها كمان إنها مش وحيدة وإنها جنبها. بس ماليفيسنت كانت عارفة إن ده مش ممكن إلا بعد ما أورورا توصل لحبها الحقيقي، وإن ده مش هيحصل بين يوم وليلة. بعد كده بنشوف أورورا وكانت ماشية في الغابة وبتفكر إزاي هتكلم الجنيات اللي فاكراهم عمتها عن ماليفيسنت، وكانوا مشغولين بالتحضير للاحتفال بعيد ميلادها ال16. وبتشوف في الطريق شخص وسيم وكان في نفس سنها، بنعرف إنه الأمير فيليب، وبتحاول تستخبى منه، لكن بعد كده بيقعوا في حب بعض من النظرة الأولى. ولما بترجع أورورا لبيتها بتقول للجنيات إنها عايزة تمشي من البيت وتروح لماليفيسنت عشان تعيش معاها. ولما بتصر على طلبها بتفكر الجنيات إن ده الوقت المناسب عشان تعرف كل حاجة، وفعلا بيقولوا لها الحقيقة، وإن أهلها عايشين، وإنها كمان هترجع للمملكة بعد عيد ميلادها لما تكمل 16 سنة. وبيقولوا لها إن ما كانش ينفع تعرف الحقيقة أو يحكوا لها الحكاية قبل كده، لكن بما إنها قريبة من ماليفيسنت الجنية الشريرة فكان لازم تعرف. وبنشوف إن الأميرة أورورا مش بتصدق ودانها بعد كل اللي سمعته، وبتحزن وبتروح لماليفيسنت وهي زعلانة وبتسألها هل كل اللي سمعته حقيقي، وبترد ماليفيسنت وبتقول لها بكل حب: أيوة حقيقي، وأنا سبب في اللعنة، لكن ده كان زمان، ودلوقتي أنا قلبي اتغير ومش عاوزة إنك تموتي لأني بحبك أوي. لكن أورورا كانت لسه حزينة على الرغم من كلامها، وبتجري وكانت حاسة بالغضب، وبتقرر إنها ترجع للمملكة. ولما بتوصل بترمي نفسها في حضن أبوها الملك ستيفان، وبتقوله إنها مفتقدة وكانت فاكرة إنها وحيدة. أما أبوها فبيغضب من الجنيات الثلاثة وبيقول لهم إنه طلب منهم يبعدوا أورورا تماما عن المملكة لحد ما تكمل 16 سنة ويمر يوم واحد على عيد ميلادها وتنتهي اللعنة، وإنهم كمان عارفين كل ده، وبيسألهم عن السبب وراء إنهم أخلوا بالاتفاق. وبعدها بيؤمر الحراس بإنهم يحبسوا الأميرة في أوضتها اللي بيتم إفراغها من كل شيء ممكن يكون خطر عليها، وبيتم منع أي شخص من إنه يدخل لأوضتها. ورغم حرصه الشديد واللي كان أزيد من اللازم، لكن الملك مش بيقدر إنه يوقف اللعنة. ولما بيجي عيد ميلادها ال16 وبسبب تأثير اللعنة بتتحرك أورورا تلقائيا للمكان اللي كان فيه إبرة المغزل واللي هيكون السبب في لعنتها. ولما بتلمس الإبرة بتفقد وعيها وبتدخل في نوم عميق، وبيقلق الملك على بنته، وبتحزن ماليفيسنت وبتحاول السيطرة على الأمير فيليب اللي بتفكر إنه ممكن يكون الحب الحقيقي بالنسبة للأميرة أورورا ويكون كمان السبب في زوال اللعنة. وبتاخده بعد كده للمكان اللي كانت نايمة فيه أورورا، وفي نفس الوقت بيحاولوا الجنيات إنهم يوصلوا الحل، وبيقولوا للملك إنه أبوها وممكن يكون الحب الحقيقي بالنسبة لبنته. لكن الملك ستيفان بيغضب وبيقول لهم إنه مش ممكن يكون حب حقيقي لأي شخص في الدنيا حتى لو بنته. بعد كده بيدخل الأمير فيليب وبيقرب من أورورا اللي فضلت زي ما هي فاقدة لوعيها ومش حاسة بأي حاجة من اللي بتدور حواليها. ولما بتعرف ماليفيسنت إنه مش المقصود بالحب الحقيقي لأورورا بتبكي وكانت عينيها غرقانة بالدموع، وبتكلم أورورا وبتقول لها إنها مفتقداها ومفتقدة ابتسامتها جدا ومش هتقدر تنساها أبدا. وقبل ما تمشي وكانت لسه بتبكي بتروح عشان تبوسها من جبينها وبتتحرك عشان تخرج، لكن فجأة بتسمع صوت من وراها، وكانت أورورا اللي بتطلب منها تستنى. وهنا بنكتشف إن ماليفيسنت هي الحب الحقيقي لأورورا، وده لأنها بتحبها فعلا. بعد كده أورورا بتطلب من ماليفيسنت إنها تعيش معاها في غابتها، ولما بيمشوا مع بعض وأثناء خروجهم من القصر بنشوف شبكة من الحديد بيرميها الجنود فوق ماليفيسنت عشان تمنعها من الحركة وفي نفس الوقت بتحرقها. وهنا كان الحل الوحيد اللي كان قدام ماليفيسنت هو إنها تحول الغراب لتنين عشان يهاجم الجنود، وكان بيحرق كل شيء بالنار اللي بتخرج من بقه. وبيحرر ماليفيسنت اللي بتطلب من أورورا إنها تهرب في الوقت اللي بيظهر فيه ستيفان الملك وكان لابس درع من الحديد عشان يواجه حبيبته القديمة ويقوم بقتلها ويتخلص منها للأبد. ومن ناحية تانية بتتمكن أورورا من الوصول لمكان الأجنحة اللي كانوا بيتحركوا كأنهم عرفوا بوجود صاحبتهم، وبتنجح في إنها تخرجهم من سجنهم عشان نشوف إن ماليفيسنت بترجع لها أجنحتها وبتطير من جديد. وكان الملك ستيفان على وشك إنه يهاجمها
وبيقعوا هما الاتنين من فوق القلعة، وبيمسك ستيفان بأجنحتها عشان يمنعها من الطيران، لكن قبل ما يقع على الأرض بتتمكن ماليفيسنت من تحرير أجنحتها وبتطير في الوقت اللي بيقع فيه ستيفان الخاين عشان يموت، وبتكون دي نهاية طمعه وخيانته. تاني يوم الصبح بتبدأ ماليفيسنت في إزالة الحواجز والحدود اللي كانت بين المملكة والغابة، وبيختفي سور الأشجار المنيعة اللي كان كلها أشواك، وبتحل محل الزهور اللي بترجع عشان تفتح من جديد، وبيرجع كل شيء زي ما كان. وبعدها ماليفيسنت بتقول لأورورا إنها من دلوقتي هتكون الملكة في المملكة والغابة، وبيعيش الكل في سعادة لكن مش أبدية، لأن في جزء تاني من الفيلم. ولحد هنا بينتهي الجزء الأول. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.